الدرس التاسع. تدريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة وحرفي اللين. همزة فتحة ألف سكون آ، ميم فتحة ما آما، نون فتحة نا آمنا، همزة فتحة ألف سكون آ، واو فتحة ألف صغيرة و، آوى، همزة فتحة ألف سكون آ، نون كسراني آني، يا فتحة يا آنية، تا كسرتين تن آنية، همزة كسرة يا صغيرة إي، لام فتحة ألف صغيرة لا، إيلا، فا كسرة في إيلافي، همزة فتحة يا سكون أي، نون فتحة نا أين، با كسرة بي، ها كسرة يا صغيرة هي، به، جيم فتحة ألف مجا، همزة فتحة أ، جاء، جيم كسرة يا مجي، همزة فتحة أ، جيء، جيم ضمة واو سكون جو، عين كسرتين عن، جوع، خا فتحة واو سكون خو، فا كسرتين فن، خوف، خا فتحة يا سكون خي، را ضمتين رن، خير، دال فتحة ألف سكون دا، واو ضمة واو صغيرة وو، داو، دال ضمة دو، داوود، ذال فتحة ألف صغيرة ذا، لام كسرة لي، ذالي، كاف فتحة ك، ذلك، را فتحة را، ضاد ضمة واو سكون ضو، رضو، شين فتحة ألف مد شا، همزة فتحة أ، شاء، ميم فتحة ألف صغيرة ما، لام كسرة لي، مالي، كاف كسرة كي، مالكي، شين فتحة يا سكون شي، همزة كسرتين إن، شيء، طا فتحة طا، غين فتحة ألف صغيرة غا، طغى، طا فتحة طا، غين فتحة واو سكون غو، طغوا، طا فتحة يا سكون طي، را فتحتين رن،
طيرا عاد على عين فيه قال قاف فتحة واو سكون قو لام ضمتين لن قول كان كيدا كيف لوح لام فتحة يا سكون لي سين فتحة س ليس ميم فتحة ألف سكون ما لام فتحتين لن مالا نون فتحة ألف سكون نا را فتحتين رن نارا ميم فتحة ألف مد ما همزة كسرتين إن ماء واو فتحة يا سكون وي لام ضمتين لن ويل يا فتحة واو سكون يو ميم كسرتين من يوم يا فتحة يا را فتحة را يرى ها ضم واو صغيرة هو يراه حاسد حافظ دافق شاهد عابد عين فتحة ألف مدعى همزة كسرائي عائي لام فتحتين لن عائلا غين فتحة ألف سكون غا سين كسرة سي غاسي قاف كسرتين قن غاسق نون فتحة ألف سكون نا صاد كسرة صي ناصي را كسرتين رن ناصر واو فتحة ألف سكون و لام كسرة لي والي دال كسرتين دن والد همزة فتحة أ عين ضمة واو سكون عو أعو ذال ضمة ذو أعوذ همزة فتحة أ كاف كسرة يا سكون كي أكي دال ضمة دو أكيد يخاف يداه يقال ترابا حسابا سباتا سراجا سلام شدادا شرابا صوابا طعام عين فتحة ذال فتحة ألف سكون ذا عذا با ضمتين بن عذاب
عين فتحة ع. طا فتحة ألف مد طا. همزة فتحتين أن. عطاء. غين ضمه. ثا فتحة ألف مد ثا. همزة فتحتين أن. غثاء. كاف كسراكي. تا فتحة ألف صغيرة تا. كتا. با فتحتين بن. كتابا. كاف كسراكي. را فتحة ألف سكون را. كرا. ميم فتحتين من. كراما. لباسا. لسانا. ميم فتحة ما. همزة فتحة ألف سكون آ. ماء. با فتحتين بن. مآبا. ميم فتحة ما. تا فتحة ألف صغيرة تا. متى. عين فتحتين عن. متاعا. مطاع. معاشا. مفازا. مهادا. نباتا. وفاقا. ثبورا. را فتحة را. سين ضمة واو سكون سو. رسو. لام كسرتين لن. رسول. شهود. قعود. وجوه. أثيم. أليم. با فتحة با. صاد كسرة يا سكون صي. بصي. را فتحتين رن. بصيرا. خبيرا. رحيق. شهيد. عظيم. قريبا. كريم. مجيد. محيط. نعيم. يا فتحة يا. تا كسرة يا سكون تي. يتي. ميم فتحتين من. يتيما. يسيرا. رويدا. قريش. عين كسرة يا سكون عي. شين فتحة شا. عيشة. تا كسرتين تن. عيشة. همزة فتحة لام سكون ال. ميم فتحة واو سكون مو. المو. همزة ضمة واو صغيرة أو. الموء. دال فتحة دا. الموءودة. تا ضمته. الموءودة. ميم فتحة واو سكون مو. ضاد ضمة واو سكون ضو. موضوع. عين فتحة ع. موضوعة.
تا ضمتين تن موضوعة ميم فتحة ما واو فتحة ألف صغيرة و موا زا كسرة يا سكون زي موازي نون ضمان موازين ها ضم واو صغيرة هو موازينه يا فتحة واو سكون يو ميم فتحة ما يوم همزة كسرة إي يومئ ذال كسرتين ذن يومئذ